Hello, اليوم راح نكمل شرح chapter 5. It's not the last concept in the chapter, but we'll talk about proteins. We have here an image that talks about types of proteins depending on their activity or their function. هلا في عنا أول إشي الانزيماتيك بروتين. الفانكشن تبعها انه بتعمل selective acceleration للchemical reactions، زي انه يعني الانزيمز هم عبارة عن بروتينز، اوكي، زي انه الانزيمز اللي بتعمل كاتاليسيس، اللي بتعمل هيدروليسيس للبونز اللي موجودة في الفود تبعنا، اللي بتكسر الستارتش لسكريات تانية. بعدين في عنا defensive proteins شغلتهم انهم يعملوا protection. هدول اللي هم بيكونوا عبارة عن الانتي بوديز يلي بتكون موجودة على سطح الخلية، برضو بتكون من البروتينات. في عنا الستورج بروتين يلي بخزن جواته الامينو اسيدز. في عنا transport proteins اللي بتعمل transporting between inside للخلية والأوتسايد تبع الخلية. وعنا الهرمونال بروتينز اللي هم هرمونات، اوكي، اللي بتتحكم في سكر الجسم مثلا، اشياء هاي. يعني الريسبتور بروتينز، الريسبتور بروتينز هم بيكونوا موجودين على السطح زي ما حكينا قبل شوي. غير الانتي بوديز في كمان شيء اسمه ريسبتورز، هدول برضو بيكونوا مكونين من بروتينز. الكونتراكتايل والموتور بروتينز هم المسؤولين عن الحركة، لايك الاكتين والمايوسين. في عنا الستراكشرال بروتين، هدول شغلتهم زي الكولاجين، بيعملوا بس سبورتينج للسيلز او للاشياء اللي موجودين فيها. امينو اسيدز مش للحفظ، اوكي، بس عشان نعرفهم. هلا بس مهم انه نحفظ اول كودون، الستارت كودون اللي هو الاي يو جي، وعندنا الاند كودون او الستوب كودون اللي هم اليو اي اي، اليو اي جي واليو جي اي. تمام. هلا اوكي، مراحل تكون البروتين. هلا البروتين بتكون من 4 stages او 4 steps بتكون. عندنا البرايمري ستراكشر. البرايمري ستراكشر عندنا بيكون linear chain من الامينو اسيدز. السكندري chain بتكون تعمل stabilizing by الهيدروجين بونز. تمام. هلا نحكي عن الاولى بديتيلز اكثر شوي. هسه بس تطلع البروتين، بس البوليبيبتايد قبل ما انه يكون بروتين. البوليبيبتايد لما بيطلع من الريبوسوم بيطلع على شكل لينير، هي عبارة عن امينو اسيدز بس مصفطين جنب بعض. هاي اللينير ستراكشر هي البرايمري ستراكشر تبعت البروتين. هلا سكندري هو الريجن لما هدول البرايمري ستراكشر بلشوا يعملوا هيدروجين بونز مع بعض، اوكي، between atoms للبوليبيبتايد الواحد. في الباك بون تبعت البوليبيبتايد بتتكون أنا تصير هيدروجين بونز. هاي الهيدروجين بونز لما بتتكون بنكون احنا في السكندري ستراكشر. what is special about the secondary structure? now we have two structures. انه عنا اشي اسمه الالفا هيلكس والبيتا بليتد شيتس. هلا هدول لما بترتبوا عنا لما بترتبوا بالسكندري ستيج هون هيك، لما بترتبوا بهاي الطريقة بيكون عنا بيعملوا بتكون في عنا ريجن بتعمل الفا هيلكس وعنا ريجن بتعمل بيتا بليتد شيتس. اوكي، الالفا هيلكس اللي بتتكون بالعرض لما بتتكون الهيدروجين بونز بالعرض، والبيتا بليتد شيتس لما بتتكون هيك بالطول. هسا هذا ايش بيكون ديفرنشال؟ انه ايش؟ انه بيعمل زي شكل شبكة العنكبوت هاي بالسكندري ستيج. اوكي هلا التيرشري ستراكشر هي اللي بتعمل 3 dimensional shape. 3 dimensional shape اهم اشي عندي الهيدروفوبيك انتراكشنز. تمام. هيدروفوبيك انتراكشنز اللي هم الروابط اللي بتصير يرتبطوا فيها بتكون هيدروفوبيك. الدايسلفايد بريدج عنا اياه اللي هو الروابط بين سلفر مع سلفر تاني. وعندنا كمان الهيدروجين بونز اللي بتتكون بالبروتين او في البوليبيبتايد.
في الكواترنري structure بتكون association of two or more polypeptides، يعني some proteins only بتكون more than one polypeptide. هلا شو اللي بيصير في الكواترنري؟ في الكواترنري بس انه it takes بلف كلياته على بعضه زي هيك بهالشكل هاد. هسا من الأمثلة عنا اللي بندرسها في عنا الكولاجين، كيف الكولاجين هيك بلف على بعضه زي هيك. في عنا كمان الهيموغلوبين اللي هو مش الهيموغلوبين. هلا الهيموغلوبين هو البروتين اللي في الدم، وهو ترانسبورتر بروتين، بتكون من 2 ألفا سابيونتس و 2 بيتا سابيونتس. تمام. هلا الألفا سابيونتس والبيتا سابيونتس هدول مسؤولين على انه لازم يكونوا الأربعة بنفس موجودين بطريقة صح عشان يعملوا transporting للأكسجين. إذا واحدة منهم كانت مش صح رح يكون عنا إشي اسمه mutation. تمام. هلا البوند اسمها peptide bonds. أوكي. طيب الهيموغلوبين هون تعرفوا. هسا هون we have the difference between normal hemoglobin and abnormal hemoglobin. النورمال هيموغلوبين عنا إياه بيكون 2 ألفا سابيونت 2 بيتا سابيونت ونورمال البيتا سابيونت. بس هون البيتا سابيونت they are unnormal، فبيعطوني مرض اسمه سكل سيل أنيميا. سكل سيل أنيميا اللي هو مرض الأنيميا المنجلية. ليش اسمه هيك؟ لأن الهيموغلوبين هون هاي نورمال ار بي سي، الهيموغلوبين فيها طبيعي بتقدر انها تحمل اكسجين. هون ما بتقدر. ليش؟ لانه هون شكلها بيكون صار شكلها زي المنجل، بطل في مكان للاكسجين انها تحمله، فهون بتكون الاكسجين افينيتي اقل عندها. اوكي. هلا the last concept in this chapter nucleic acid. اوكي النيوكليك اسيد التايبس تبعون النيوكليك اسيد عندنا الدايوكسي رايبو نيوكليك اسيد اللي هو الدي ان اي، والرايبو نيوكليك اسيد اللي هو الار ان اي. هسا السينثيسيس للبروتين اللي درسناها قبل شوي بتكون عندي اياها دي ان اي والار ان اي، وبعدين بتكون عندي بروتين. This mechanism we call it central dogma. تمام. بس ما بدنا نعرفها هلا. اللي بدنا نعرفه انه الدي ان اي carry the genetic information على شكل جين، على شكل جينات. الجينات هي عبارة عن genetic information موجودة على الدي ان اي، زي انه كودات بتتشفر، كل اشي بتشفر لشي معين. هلا النيوكليوس والرايبوزومز are responsible for building proteins. الرايبوزومز are found in cytoplasm. تمام. كل هذا بنعرفه لحد الآن. اوكي هاي الاستركتشر عن ايش بحكي لي انه كان في دي ان اي. الدي ان اي هذا انا كيف بدي اصنع منه بروتين او بوليبيبتايد؟ الدي ان اي هذا بس افك الرابطتين عن بعض بصير في عندي الام ار ان اي. تمام. بعدين ام ار ان اي رح عندي يطلع من النيوكليوس، من النيوكليير انفلوب حيطلع من البورز الموجودين، بيروح للسيتوبلازم. بس يوصل عند السيتوبلازم بيلاقي الرايبوزوم. بس يلاقي الرايبوزوم حيدخل لجواته ويبلش يبني لي بوليبيبتايد. البوليبيبتايد مع بوليبيبتايد تاني بعمل بينهم بيبتايد بوند، بتكون عندي البروتين. This mechanism حناخدها في آخر chapter في المادة بديتيلز أكتر. اوكي هلا الكومبوننتس تبعت النيوكليك اسيد في عنا اشي اسمه نيوكليوتايد. النيوكليوتايد بتتكون composed من 3 parts. النيوكليوتايد بتتكون من عندي 5 carbon sugars، بتتكون من النيتروجين containing nitrogenous bases، وعندنا phosphatic group. هسا في اشي اسمه باك بون وفي اشي اسمه سايد تشين. هسا الرسمة تبعتهم لا هاي الرسمة. هذا الاشي اللي عليه ازرق هذا بنسميه الباك بون. الباك بون consist from الشجر الفايف شجر اللي هو رايبوز او ريبيولوز والفوسفاتيك جروب. بصفي عندي الديفرنس بيكون في النيتروجين بيسز. النيتروجين بيسز عندي لها نوعين، عندي بيورين وعندي بايريميدين. تمام. هلا البيورين هم عبارة عن 6 membrane ring fused with 5 membrane ring، اما البايريميدين بتكون بس 6 membrane ring. هلا البايريميدين زي السيتوسين والثايمين، والبيورين زي الادينين والجوانين. وفي عنا اليوراسيل في السيتوسين والثايمين واليوراسيل بايريميدين، لأنه اليوراسيل بس في الار ان اي.
هلا السوجرز بيختلفوا. عندنا الديوكسي رايبوز موجود في الدي ان اي، وعندنا الرايبوز هو اللي موجود في الار ان اي. تمام. اوكي هلا what is the difference between the DNA وال RNA? difference between the DNA وال RNA DNA contains the sugar deoxyribose بينما it is ribose في ال RNA. the only difference between ribose و deoxyribose is that the ribose عنده OH group زيادة. DNA is double stranded molecule while the RNA is a single stranded molecule. DNA is stable under alkaline conditions while RNA is not stable. Okay, DNA وال RNA perform different functions بالhuman. DNA مسؤول عن ال storing وال transferring ل genetic information while ال RNA directly بيعمل coding لل amino acid, act as a messenger between the DNA وال ribosomes to make proteins. The DNA وال RNA base pairing is slightly different between RNA uses the bases. هلا بيختلفوا بالبيسز كمان، انه اليوراسيل عنده في ال RNA بس في DNA ما في عنا يوراسيل. اوكي